बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल-वाहिदतुस्सादिसता अशरा दर्स अर्बाउन बादल मियाँ التراكيب النحوية grammatical structures التدريب الأول first exercise تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Exchange the question and the answer with your colleague like in the example. Eid and Islam. Come Eidan fil Islam. How many Eids are in Islam? Fil Islami Eidani. In Islam, there are two Eids. Maryam, you are first. Sarah, you are second. Yes, Ustad. Okay. كم عيد عيدا كم عيدا في الإسلام؟ في الإسلامي إيداني. كم سرير في الغرفة؟ Whenever we use the word come, we need mansoob word. سريرا. كم سريرا في الغرفة؟ آم، في غرفتي سريراني. كم طبيبا في المستشفى؟ مستشفى في المستشفى طبيباني. مستشفى. كم كتابا في العقيبة؟ آم، في الحقيبة كتابين. كم Kitabani. معلم كتاباني. كم معلما في الصف؟ في الصف معلماني. كم مهندسا في الشركة؟ آم، الشركة. في الشركة مهندساني. كم فرنا في المطبخ؟ في المطبخ فرناني. نايس. Is Mr. Yasini. التراكيب النحوية. Francis Terry. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. التدريب الأول. التدريب الأول. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. تبادل السؤال والجواب والجواب مع زميلك مع زميلك. كما في المثال. كما في المثال. المثال. كم عيدا في الإسلام؟ كم عيدا في الإسلام؟ في الإسلام عيدان. في الإسلام عيدان. التدريب. كم سريرا في الغرفة؟ كم سريرا في الغرفة؟ في الغرفة سريران. في الغرفة سريران. كم طبيبا في المستشفى؟ كم طبيبا في المستشفى؟ في المستشفى طبيبان. في المستشفى طبيبان. كم كتابا في الحقيبة؟ كم كتابا في الحقيبة؟ في الحقيبة كتابان. في الكتيبة كتابان. في الحقيبة كتابان.
في الحقيبة كتابان. كم معلما في الصف؟ كان معلما في الصف. في الصف معلمان. في الصف معلمان. كم مهندسا في الشركة؟ كان مهندسا في الشركة. في الشركة مهندسان. في الشركة مهندسان. كم فرنا في المطبخ؟ كم فرنا في المطبخ. في المطبخ فرنان. في المطبخ فرنان. اسأل كما في المثال. Ask the question like in the example. يقضي he spends عطلة الصيف summer vacations. أين ستقضون عطلة الصيف? Where will you all spend the summer vacations? Miss Sarah, read the example. Start. أين سيقرؤون كتبا؟ ستقرؤون الكتب. ستقرؤون كتبا. أين سيغسلون الملابس؟ يغسلون mean they will. سيغسلون mean they will wash. We need you Okay. will wash. Okay, yaksilu is used for masculine, Ustad? Third person. And we need Okay. second person plural. Okay. So I will say أين ستغسلون Yes. ستغسلون الملابس. ستغسلون الملابس. أين تشربون القهوة؟ ستشربون. ستشربون القهوة. أين ستصوم رمضان؟ ستصومون. تتصومون رمضان. أين ستدرسون اللغة العربية؟ أين ستقابلون الطبيب؟ Mr. Yassini, do you hear us? Mariam Ibrahim. Yes, معلم. التدريب الثاني. التدريب الثاني. اسأل كما في المثال. اسأل كمان في المثال. المثال. أين ستقضون عطلة الصيف؟ أين ستقضون عطلة الصيف؟ التدريب. أين ستقرؤون الكتب؟ أين ستقرؤون الكتب؟ أين ستغسلون الملابس؟ أين ستغسلون الملابس؟ أين ستشربون القهوة؟ أين ستشربون القهوة؟ أين ستصومون رمضان؟
أين ستصومون رمضان؟ أين ستدرسون اللغة العربية؟ أين ستدرسون لغة العربية؟ أين ستقابلون الطبيب؟ أين ستقابلون الطبيب؟ تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Exchange the question and the answer with your colleague like in the example. Mr. Egypt يرى نهر النيل. He see the Nile River. لماذا نسافر إلى مصر? Why we are traveling to Egypt? نسافر إلى مصر لنرى نهر النيل. We are traveling to Egypt to see the Nile River. Mr. Usman Muhammad, do you hear us? Now I am hearing you. This is Yasini. Okay, Yasini, you are first. Okay. Sajid Teri, نعم أستاذ. you are second. نعم. لماذا نسافر إلى مصر؟ نسافر إلى مصر لنرى نهر النيل. لماذا نسافر إلى المدينة؟ نسافر. لماذا نسافر إلى المدينة؟ نسافر إلى المدينة لنرى المسجد المسجد النبوي. لنزور المسجد النبوي. لنزور. لنزور المسجد النبوي. المسجد النبوي. لماذا يسافر إلى مكة؟ نسافر. لماذا نسافر إلى مكة؟ نسافر إلى مكة ليعتمروا. لنعتمر. لنعتمر. لماذا نسافر إلى السعودية؟ نسافر إلى السعودية لتدرس الإسلام. لندرس الإسلام. لندرس cierto. لندرس ندرس الإسلام. الإسلام. لماذا نسافر إلى العاصمة؟ نسافر إلى العاصمة نحضر. نحضر means what معلم؟ لنحضر الأساس. To bring the furniture. لنحضر الأساس. لماذا نسافر إلى إثيوبيا؟ نسافر إلى أثيوبيا أثيوبيا. أثيوبيا
نقضي العطلة. لماذا نسافر إلى جدة؟ نسافر إلى جدة لنقابل الأهل. مسارة. التدريب الثالث. التدريب الثالث. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. كما في المثال. المثال: المثال: لماذا نسافر إلى مصر؟ لماذا نسافر إلى مصر؟ نسافر إلى مصر لنرى نهر النيل. نسافر إلى مصر لنرى نهر النيل. التدريب. التدريب: لماذا نسافر إلى المدينة؟ لماذا نسافر إلى المدينة؟ نسافر إلى المدينة لنزور المسجد النبوي. نسافر إلى مسجد النبوي. no, it will be sir. نسافر إلى مدينة المدينة إلى المدينة لنرى ليزوروا المسجد النبوي. لنزور إلى المسجد النبوي. لماذا نسافر إلى مكة؟ لماذا نسافر إلى مكة؟ نسافر إلى مكة لنعتمر. نسافر إلى مكة لنعتمر. ليعتمر. لنعتمر. What does tamira mean, Ustad? So لنعتمر, so that we can perform Umrah. Okay. Yeah, tamira. Okay, sir. لماذا نسافر إلى السعودية؟ لماذا نسافر إلى السعودية؟ نسافر إلى السعودية لندرس الإسلام. نسافر إلى السعودية لندرس إسلام. لندرس الإسلام. لندرس الإسلام. لماذا نسافر إلى العاصمة؟ لماذا نسافر إلى العاصمة؟ نسافر إلى العاصمة لنحضر الأثاث. نسافر إلى العاصمة لنحضر الأساس. لنحضر الأساس. لماذا نسافر إلى أثيوبيا؟ لماذا نسافر إلى أثيوبيا؟ نسافر إلى أثيوبيا لنقضي العطلة. نسافر إلى أثيوبيا
أم ليقضي العطلة لنقضي العطلة. لنقضي العطلة. لماذا نسافر إلى جدة؟ لماذا نسافر إلى جدة؟ نسافر إلى جدة لنقابل الأهل. نسافر إلى جدة لنقابل أهل. لنقابل الأهل. لنقابل الأهل. متى عيد الفطر؟ when is the عيد الفطر؟ بعد شهر رمضان. after the month of Ramadan. Yasini, you are first. Mariam Ibrahim, you are second. نعم. متى عيد الفطر؟ بعد شهر رمضان. متى عيد الأضحى؟ بعد شهر ذي القعدة. متى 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 يوم متى شهر الإفطار؟ متى؟ شهر الإفطار. متى الإفطار. وقت الإفطار؟ متى الإفطار؟ متى وقت الإفطار؟ أوكي. وقت الإفطار أذان وقت بعد أذان المغرب. بعد الأذان المغرب. متى العطلة؟ بعد 3 أشهر. متى الدراسة؟ أشعر. متى صلاة العشاء؟ This is not عشاء. Salatul Isha. This is Asha mean dinner. Mata Asha, when is the dinner? عشاء. متى العشاء؟ متى العشاء؟ بعد صلاة العشاء. متى الدراسة؟ بعد الأسبوع. متى طواف الوداع؟ بعد طواف الإفاضة. متى زكاة الفطر؟ بعد شهر رمضان. متى الوقوف بعرفة؟ بعد شروق الشمس. Mr. Usman Muhammad, do you hear us? I don't have the book, sir, but I can hear you. Okay, I follow it right. repeat whatever you hear. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. بعد السؤال كما في المثال. زميلك. كما في المثال. كما في المثال. كما في المثال. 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 متى يكون عيد الفطر؟ متى يكون عيد الفطر؟ يكون بعد شهر رمضان. يكون بعد شهر رمضان. يكون بعد شهر رمضان. التدريب. متى يكون عيد الأضحى؟ متى يكون عيد الأضحى؟ يكون بعد شهر ذي القعدة. يكون بعد شهر رقابة. متى يكون الوقوف بعرفة؟ متى يكون وقوف عرفة؟ بعرفة. بعرفة. لعرفة.
يكون بعد شروق الشمس. يكون بعد شروق الشمس. بعد شروق الشمس. بعد شروق الشمس. متى يكون طواف الوداع؟ متى يكون طواف الوداع؟ يكون بعد طواف الإفاضة. يكون بعد طواف الإفاضة. متى يكون الإفطار؟ متى يكون الإفطار؟ يكون بعد أذان المغرب. يكون بعد أذان المغرب. متى تكون الدراسة؟ متى تكون الدراسة؟ تكون بعد أسبوع. تكون بعد أسبوع. متى يكون العشاء؟ متى يكون العشاء؟ يكون بعد صلاة العشاء. يكون بعد صلاة العشاء. متى تكون زكاة الفطر؟ متى تكون زكاة الفطر؟ تكون بعد شهر رمضان. تكون بعد شهر رمضان. متى تكون العطلة؟ متى تكون العطلة؟ تكون بعد 3 أشهر. تكون بعد 13 أشهر. We'll stop here and next time, inshallah, we'll continue. See you all next time, inshallah. جزاك الله أستاذ. جزاك الله. جزاك الله أستاذ. إلى اللقاء.